نحن نصور التعمير الآن في جد الزيتون، هم هناك يجدون الزيتون، وها هنا السماء. هاي التعميرة. هاي التعميرة، هاي الشكة من هون، الحبل الوسطى. هاي الزيتونات هذول. طبعا اليوم الدنيا براد، حكوا في مطر بس شكله فيش مطر، مطرت خفيفة، احنا نجد زيتون. هاي السروة هان، وهي الحبلة قبل الأخيرة، يعني نص التميرة بتيجي. هاي شجرة السروة اللي زرعها سيدي حمدان الله يرحمه. هاي هان كنا ناكل، هاي جرة الغاز جابها سامر، هاي الشنطة الكولا هذول. بس.